Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers étudiants, chères étudiantes, بعد ما شفنا la première partie ديال le chapitre 1, aujourd'hui, on va voir la deuxième partie, à savoir comment construire un problème linéaire, la programmation linéaire de minimisation. ناخذ un exemple باش نوضحوا الصورة. Un agriculteur souhaite que son troupeau كنتكلموا على واحد القطيع ديال الإبل أو ديال الغنم consomme la plus faible ratio quotidienne de trois éléments nutritifs A, B et C. D'accord? L'agriculteur achète deux types d'aliments P et Q. يعني كيشري جوج ديال لي تيب نقولوا ديال العلف. Une unité de P comprend deux unités de A, واحد unité de B et واحد unité de C. Et celle coûte 20 dirhams. Une unité de Q, donc هذا هو العلف الثاني, comprend واحد l'unité ديال A, واحد l'unité de B et trois unités de C. Et celle coûte كتقام لنا ب 40 درهم. بمعنى شنو؟ بمعنى هاد القطيع ديال الغنم كيكونسومي لينا جوج ديال انواع ديال العلف. و كل علف نقولوا باللي كنعبروه ولا كيف ما كون فو فولي بثلاثه ديال لي زيليمون نوتريتيف. داكوغ. عندنا par exemple pour l'aliment P, هذا l'aliment P كيتكون من جوج ديال لي زونيتي دو A, واحد unité B et واحد unité C. وبالنسبة l'aliment Q comprend واحد unité de A, واحد unité de B, trois unités de C. كيتقام علينا هاد B هذا ب 20 درهم و Q كيتقام علينا ب 40 درهم. Les exigences quotidiennes sont deux. يعني هذاك الشيء اللي خص ضروري تكونسوما au minimum. اش كنقول لك حيت هنا كنقول لك la plus faible ration quotidienne. Quotidienne c'est-à-dire habituelle, journalière. Donc عندك 16 خص تكونسوما au moins. يعني هذا كاع المينيموم 16 pour A, 12 pour B et 18 pour C. تمام؟ Très bien. حنا غادي نحولوا هاد لي زيليمون هادو لواحد طابلو. بيان سور هنا كنحطوا هادوك لي مويان ولا لي ريسورس. مي عندنا بيان سور دي كونترانت. داكور؟ des contraintes اللي هما les exigences quotidiennes, les besoins minimaux هما هادو. وهنا bien sûr كنحطو لو كو unitaire. bien sûr فاش كنتكلم على كو كنبغي نمينيميزيه، ما كنبغي حيت كو كيدي كو دي اون شارج، ما غاديش نبغي نماكسيميزيه مي او كونترير غنبغي ما غاديش نبغي نماكسيميزيه مي او كونترير غنبغي نمينيميزيه. دونك هادو طابلو هذا بيان سور لا كونستركسيون ديال هادو طابلو باين. غادي نمشيو اوتوماتيكمون لكومون construire واحد لو موديل linéaire. L'objectif, donc appelons x1, x2 les quantités des éléments P1, P et Q qu'il faut acheter. L'objectif, شنو هو l'objectif ديال l'agriculteur? Évidemment de minimiser le coût total ديال les éléments ديال هاد les éléments كنتكلموا على P et Q. Mathématiquement cela s'écrit minimiser Z اللي كتكون من 20 x1 plus 40 x2. هاد 20 هما لي كو كنبغيو نمينيميزيهم. داكا. وعندنا ثلاثه ديال لي زيليمون نوتريتيف، يعني عندنا ثلاثه ديال لي كونترانت. تمام. Donc chacun des trois éléments nutritifs à considérer donne lieu à une contrainte qui vise à exiger que les éléments dans leurs ensembles satisfassent واحد هادوك لي besoins
quotidien ou journalier ديال هذاك القطيع. Donc pour A عندنا 2x1. Donc s'il vous plaît باش غادي نفهموها غنديرو 2x1 plus 1x2 غتكون صغر ولا كبر؟ Très bien, غتكون كبر من 6. Également pour B x1 plus x2 كبر من أو يساوي 12. علاش درنا كبر من؟ حيت حنا كنتكلموا على مينيميزاسيون. الا رديتو البال في ليبيزود الاولى ولا لا بارتي 1 ديال الشابيتر فاش تكلمنا على ماكسيميزاسيون كنديروا صغر من، حيت كنتكلموا على ماكس. اما فاش كنتكلموا على من كنديروا اكبر من او يساوي. اي بور سي كنديروا 1x1 plus 3x2 supérieur ou égal 18. D'accord? C'est très bien. ومعادو كنديروا اكبر من او يساوي. Donc les contraintes ci-dessus emploient les signes supérieur ou égal parce qu'il faut respecter les exigences. يعني خصنا نحترموا هذوك le minimum. خصنا نحترموا هذاك le minimum. Très bien. Donc voilà, فاش غنديروا la construction ديال هذاك لو موديل لينيير ضروري خصنا نديروا هاد لو هكا خص يكون عندنا في التالي من ديال لا فونكسيون اوبجيكتيف 20 x1 بلس 40 x2 كنحطوا دوك الثلاثه دي كونترات. بيان سور غادي نمونسيونيو بلي x1 x2 supérieur ou égal 0. c'est-à-dire ضروري خصهم يكونوا بوزيتيف. دونك فوالا grosso modo. بيان سور غادي تلاحظوا بلي في ليبيزود ديال ماكس ما درنا شيء هاد ليليمون هذا. داكوغ كنديروا هادوك لي فاريابل ديكار. ليكار شنو كنقصدوا بليكار؟ دونك هذا سولمون واحد رابيل بالنسبه لليكار راه كنقصدوا به انا كنتكلم على ماكسيميزاسيون. دونك مينيميزاسيون ساليناها. بالنسبه للماكسيميزاسيون غير ان بتي رابيل كنديروا واحد ليكار. ليكار هو اونتر لي ديسپونيبيليتي يعني هادوك لي كونترات اي لو بوزو. دونك كنزيدوهم باغ اكزومبل في ليكزومبل اللي عطينا في الماكسيميزاسيون كنا درنا سولمون x1 x2 مي توتافي نديرو x3 وهنا غنزيدو x4 وهنا نزيدو x5. مي هاد لي زيليمون هادو غنحتاجوهم à partir du troisième chapitre. D'accord? مي هذا غير سي ان بتي رابيل باش تعقلوا ليه. دونك كنضرب لكم موعد في الحلقه الماجيه ان شاء الله اللي غنشوفوا فيها ان اكزرسيس كي تريت هاد لو بروبليم دو مينيميزاسيون. دونك à bientôt.